السلام عليكم، معكم قناة دنيا. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم وصفة تاع الخبز الدار اللي طلبتوها مني. درتو المره الاخيره في الفيديو تاعي وما عطيتكمش الوصفه، ونظرا للالحاح المشتركات اللي قالوا لي ديرينا عطينا الوصفه، سخفتينا راني درت لكم الوصفه. هنا نحتاج كيلو تاع دقيق يكون من النوع المتوسط. انا هنا مستعمله السميد نتاع ماما، وعندي خميره دي كاس تاع زيت نقصت منه غير 2 صباع كما شفتوا، والملح والماء سخون. هنا راح نبدا ندير الزيت قبل كما قلت لكم. هذاك الكاس اللي كنت نقصت منه غير 2 صباع، قيسوا باي كاس عندكم، ماشي شرط لازم يكون كما هذا، المهم كاس يكون تاع الكازوز. بسوا مليح هذيك العجينه نتاعكم او الدقيق نتاعكم. الخبز الدار تاعي يعني السر تاعو كي تبسوه، هذاك هو السر النجاح تاعو. هنا درت 4 ملاعق صغار تاع خميره نتاع الخبز، ومغرفه وملعقه صغيره نتاع السكر، شويه سينوج كما شفتوا، والملح. كل واحد يدير على حساب. كما قلت لكم هنا راني درت كيلو تاع دقيق او كيلو سميد. من بعد نبلل بالماء سخون، رايحه نبلو على الاول وندير له الماء باسكو حنعجنو في الخلاط الكهربائي او في البيتخان. اذا استعملتوا يدكم ديروا نفس العمليه كما راكم تشوفوا. انا نبلل فيه بيدي، ها نبقى غير نبلل فيه. شوفوا كيفاه جا الماء المره الاولى ومن بعد ما نزيدش. بصح نتوما اذا شفتوا شرب لكم عاودوا ديروا له، كي تعودوا تعجنوا فيه ديروا له الماء حتى تحصلوا واش تحصلت انايا. المهم هنا بعد ما بليتو راح نغطيه بطرشون وخليه يخمر. شوفوا هنا وخمر معايا، راح نحطو يتعجن. خبز الدار هذا النوع هذا تاع الخبز الدار تاعي ما يحبش العجين بزاف. هناني ها شوفوا نديرو يعجن وغير جوست نشوف تلمت لي العجينه راح نحبس. ها نلمو كامل ها كما شفتوا. ها واش تحصلت. كما قلت لكم انا ما درتش شحال نزيد له الماء، درت له على المره الاولى. ها كيفاه رايحه نقسم العجينه نتاعي الى قسمين باسكو عندي 2 بلاطو. هاد لي بلاطو تاوعي هذوك اللي تباعوا 3 مع بعض، و درت الكبير والوسطاني. الكيلو تاع سميد يعني واش ينحي لكم. هنا كما راكم تشوفوا دوك نقرصهم. لازم تكون اذا استعملتوا بلاطو واحد اخر ما لازمش تكون العجينه بزاف ما يجيكم خفيف. كما راكم تشوفوا انا درت هنا ثلث. شوفوا البلاطو درت ثلث 1/3. نقرصهم مليح ومن بعد لا ديكوراسيون كل واحد يديكوري. عندي جراره كل واحد ويديكوري واش يحب تحبوا ما تديكوري واش تخليوه هكذاك، هذا يبقى اختياري. ندير خطوط كما قلت لكم. هذه الوصفه هذه نتاع الخبز الدار وصفه قديمه يعني من بكري. انا هذه هي الوصفه تاعي تاع الخبز الدار تاع السميد، ما بدلهاش، ما فيها لا حليب لا بيض لا حتى حاجه. وهذا النوع هذا من الخبز الدار تقدروا تاكلوا به ماشي يعني غير الحليب ولا كما انا دائما كندير. هذا النوع من تاع الخبز الدار نديروا للماكله ماشي للقهوه. ونشوفوا هنا بعد ما ديكوريتو راح نغطيه ونخليه يخمر. هنا بعد ما خمر معايا كنت مشعله ديجا الكوشه تاعي ولا الفرن تاعي، شعلته ل 180 درجه. بعد ما سخن هاني راح ندير عندي هنا بيضه خلطوها مليح ودهنوا الخبز تاعكم من الفوق. كما قلت لكم اذا كنتوا حابين النوع هذا تاع الخبز الدار للقهوه تقدروا ديروا له زيت تاع القارص او لافاني، ولا تقدروا ديروا له حتى البيض الحليب. كاين انواع بزاف تاع الخبز. هذا الخبز انا نديرو سبيسيال يعني نقدروا نشربوا به حتى الحليب. احنا ما نديرولوش السكر بس ناكلوا به الماكله ويبقى لنا حتى نتقهووا به. هذه هي الوصفه نتاع خبز الدار الاصليه، يعني ما فيها حتى تزويق ما فيها حتى زياده. خبز الدار يبقى خبز الدار ماشي بريوش. كي تحبوا بريوش ديروا له زيت السيترون، تزيدوا له السكر، زيدوا كاين حوايج. وكاين نوع سميد يكون رقيق حتى هذاك خبز الدار تاعو يجي روعه.
كشي نهار نديرو لكم شي برك هذاك تاع المرقيق يجي الخبز الدار تاعكم يبان كي البريوش، يجي خفيف بزاف. مي هذا يجي مبسس كي تاكلوه يجي بنين، تقدروا تاكلوا كما قلت لكم به الماكله، ترافقوه مع الاكل ماشي مع القهوه برك. اسمه يجي مبسس. هنا بنحطهم مباشره في الكوشه. انا عندي هذا لي بلاطو تاوعي طيبوه من الفوق ومن التحت. نتوما اذا كان عندكم لي بلاطو تاعكم ما طابلكمش من الفوق تقدروا تشعلوا الفرن تاعكم. هنا نزينوا بشويه تاع سينوج. انا مش حندير له حبه الحلاوه ولا سينو ولا جنجلان، جوست سينوج. احنا هكذا نحبوه، وانتوما هذا الشيء يكون لكم اختياري، تحبوا ديروا هذوك الزرارع هذوك ديروا، ماشي ما كاش مشكل. هنا بعد ما درتهم في الكوشه طابوا كما راكم تشوفوا. شوف كيفاه جا خفيف، جا روعه. واللي ما يحبوش طالع بزاف ينقص في العجينه ويديروا رقيق، كل واحد وكيفاش، هذا الشيء اختياري. كاين اللي يحب الخبز الدار تاعو عالي يعلي في العجينه، كاين اللي يحبوا رقيق ينقص في لاباط يجيه الخبز الدار تاعو رقيق. شوفوا كيفاش ديمولاو يعني رابيد. وكما قلت لكم هذا لي بلاطو هذو يطيبوا كي الفوق كي لتحت على حساب ما شعلتلوش انا الفوق. طيبتهم خرجوا هكذا، طيبتهم في زوج، جوست هبط الاولى كي طابت طلعتها الفوق وهبط الثانيه فقط. هنا راح نقسمو معكم او نقصو معكم تشوفوه، او نقطع لكم واحده تشوفوها. جا روعه كي نقول لكم. انا يعني هذا هو خبز الدار تاعي. كل خطره نديرو هكذا يجي كما قلت لكم. شنو راني مستعمله هنا سميد نتاع ماما مويا. شوفوا كيفاه جا خفيف خفيف او ميم طون مبسس، تاكلوه وحده بنين. نزيد نقطع الثانيه ونقسم الثانيه نفس الشيء. شوف كيفاه جا. شوف، نتمنى ان شاء الله اذا جربتوه، نتمنى ان شاء الله يصلح لكم وتعجبكم الوصفه، ورجعوا لي في لي كومونتير. هذا هو الخبز تاعنا او خبز الدار تاعي. ها شوفوا انا رافقت هذا الخبز الدار هذا رافقته بالوصفه نتاع مدربل. دوك تشوفوا ها هو هنا بعد ما قطعته شوفوا فاني. ها هي الوصفه او الوجبه تاعي. درت مدربل بالدجاج كريات والقرنون سلطه. هذا هو الخبز تاعي. اللي يحب وصفه نتاع المدربل ولا حنا ولا يعيطوا له كاين يقولوا الكباب، راهو كاين في قناتي. هنا بعد ما خلصت الوصفه رايحه ندير لكم تحضير رمضان. نكمل معكم تحضيرات رمضان. هنا عندي الخبز كنت لميته من قبل، قطعته كما شفتوا هكذا لي رونديل. ها كيفاه هو اصلا او بدا ييبس. بصراحه نزيد نحمره شويه في الكوشه باش هكذا ما يجيني ساهل كي نرحيه في الغوبو او في الرحايه تاعي. هنا بعد ما حمرته شويه راح نرحيه معكم. هنا هي الدنيا هي اللي ترحي لي فيه. نرحيه ومن بعد كي نخلص راح نغربلو. وهذاك الخشين هذاك نزيد نعاود نرحيه حتى نتحصل على لا شابلور. هذه هي شابلور. انا نسحق بزاف لا شابلور في رمضان. عندي دنيا بنتي تحب طاجين سفيريه. شوفوا حتى هي فرحت قالت لي ماما انا نرحيه. ها واش على واش تحصلت. نسحقوه لا شابلور نسحقوها بزاف وصفات في رمضان. والتحضير تاعي كما قلت لكم رمضان درت لا شابلور
نخبيها في المجمد ونقول لكم مع السلامه والى فيديو قادم ان شاء الله.